السلام عليكم الاخوان والاخوات. صراحة تمنيت انني نطلع لكم فيديو جديد بموضوع نوعا ما غير هذا، ولكن للامانة بغيتكم الاخوان تسمعوني مزيان في هذا الفيديو هذا وانكم تبارطاجيو هذا الفيديو surtout مع les influenceurs بخصوص قضية ايمن، الله يشافيه. اولا تواصلت معنا العائلة ديالو يوم امس بخصوص ايجاد حل لهذوك الفيديوهات اللي بارطاجاو يعني على نطاق واسع في هذيك الحالة النفسية اللي كان فيها او اللي تيتواجد فيها الاخ ايمن، واللي بطبيعة الحال كتضر بشكل كبير جدا العائلة ديالو، خصوصا الام ديالو. فالام ديالو تواصلت معنا يوم امس، اليوم تواصل معايا بشكل شخصي احد من افراد عائلته باش انه، ولا اخفي عليكم، باش تسوبريماو هذوك les vidéos. الاشكال الكبير هو انه les influenceurs بزاف دواو على هذوك الفيديوهات. اي تدخل من طرفنا غادي يشكل واحد العداوة مع هاد الاخوان، وانا يعني ال youtubeurs و les influenceurs كلهم خوتي، ما بغيتش ندير مشاكل. فلهذا صراحة ما بغيتش نسلكوا هذيك الطريق ديال نوضو نبداو نسوبريميو les vidéos، ولكن فضلت انني نطلع عليكم في هذا الفيديو هذا ونشرح لكم شي مسائل. اولا بالنسبة للحالة النفسية ديال الاخ ايمن، راه الاخ راه رجع للعائلة ديالو، راه دابا تيتعالج والحمد لله. النقطة الثانية هي ان العائلة ديالو المقربة راه بدات كتجمع الفيديوهات ديال هاد les influenceurs لانهم بغاو يتابعوهم قضائيا. يعني هما دابا كيجمعوا les liens، راه بيدوزوا لمرحلة التفريغ عند مفوض قضائي. كما قال لي السيد، قال لي وحنا راه غادي نتابعوهم من الكبير فيهم على الصغير فيهم، لانهم سببوا لنا واحد الاذى نفسي كبير وكبير بزاف. فلهذا الله يجازيكم بخير، انا كما طلبت من الاخ قلت له شوف، عوض يكون رده الفعل قاصحة خلينا نديروا واحد الفيديو بعدا نهضر مع les influenceurs اللي بارطاجاو هذاك الفيديو، لعل وعسى انهم يتصنتوا يسوبريميو هذوك الفيديوهات قبل انه ما تكونش شي réaction اللي تكون خايبة او لا صعيبة. فلهذا اقول لكم الله يجازيكم بخير الاخوان les influenceurs، خوتي خواتاتي، الله يجازيكم بخير، الناس اللي بارطاجاو الفيديو ديال السي ايمن في ديك الحالة او اللي كان كيدوي وضمن لقطات من ذوك الفيديوهات، الله يجازيكم بخير سوبريميو هذاك الشيء، لان راه الام ديالو كتعذب ملي كتشوف هذوك الفيديوهات. وانتم عارفين ملي كتنتشر، ملي تكون ضجه تتولي فيما تحل الفيسبوك ولا تحل الفيديو ولا تحل اليوتيوب تيبقاو يطلعوا لك هذوك الفيديوهات. الله يجازيكم بخير، ديروا هذيك السيدة بحال امكم، ديروا هذيك السيدة بحال اولا ديروا ديك العائلة بحال عائلتكم، راه هذيك العائلة كتعذب بسبب هذوك الفيديوهات. نتمنى من الله انه الناس اللي بارطاجاو الفيديو ديال هذاك السيد اولا ديال السي ايمن يسوبريميو هذيك la vidéo، والله يجازيكم بخير. راه ما بغيناش يوقعوا مشاكل بسبب ليكم ولا كذلك في الويب بسبب هاد الفيديوهات اللي تبارطاجاو ديال الاخ ايمن. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.